السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو ديالي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نصحح معكم ليكزيرسيس 3 من ليكزامان ناسيونال 2016 لا سيسيون نورمال. ما تنساوش تبارطاجيو ونبداو على بركه الله. لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا ريزودر دون سي ليكواسيون سويفون ولا ليكواسيون سويفونت. ليكواسيون هي هادي ميزون. هنايا ما غاديش ندير الميثود تاع الديسكريمينو، بحال غنعاود الديمونستراسيون تاع الديسكريمينو ازير. حاولوا تفهموا معايا هاد الميثود هادي. قلنا هنا عندي زد او كاري moins 4 z plus 29 égale à 0 si et seulement si. تبعوا شنو غنزيد. ها هي زد كاري. هذا نحاول نلقى لا فورم كانونيك. ها هي الموا باش نلقى لا فورم كانونيك بحال غنلقى البديه تاع لي دونتيتي روماركابل. هنا عندي خصني نقلب على واحد 2. هاد 4 غادي نفرقها، هي 2 فوا 2 فوا زد. اشنو خص هادي باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ ها هي زد او كاري موان 2 زد فوا بي، دونك بي هي 2. دونك اشنو خصها باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ خصها 2 او كاري. ها هي 2 او كاري. مزيان. دابا هاد 2 او كاري راه ما كانش عندي. شنو هي 2 او كاري؟ هي 4. شحال خص 4 باش تولي 29؟ خصها 25. شي معكم غير بشويه. هانا هنا 2 فوا 2 راه هي 4، ها هي ومع الموا هي موان 4. هنا خصني هنايا باش تولي هذه ايدونتيتي روماركابل خصني هنايا 2 او كاري اللي هي 4. انا زدتها. مزيان. وشنو درت؟ مشيت لديك 29 راه هي 25 بلس 4. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك داكشي علاش دورت راه ايدونتيتي روماركابل اللي هي زد زد موان 2 لو تو او كار، وهاد 25 راه هي 5 او كار، كلشي ايكال 0. دابا هادي راها كتكتب على هاد الشكل هذا، كتكتب على شكل ا او كاري بلس بي او كاري. هنايا دون سي في لونسومبل تاع لي نومبر كومبلكس هادي راه عندها فاكتوريزاسيون. لا فاكتوريزاسيون تاع هاد لا فورم هادي هي هادي، هي ا بلس اي بي لو تو فاكتور تاع ا موان اي بي. غنمشي نطبق هادشي. دابا عندي ا هي زد موان 2 وعندي بي هي 5. دونك هادي كامله هي ا وهاد 5 هي بي. ها هي ا كاري بلس بي كاري. لا فاكتوريزاسيون تاعي هادشي اللي مكتوب هنا. دونك عطاتيني ا اللي هي زد موان 2 بلس اي بي لو تو فاكتور تاع شنو؟ تاع ا اللي هي زد موان 2 موان اي بي. موان شنو هي بي عندي في الحاله؟ هي 5. وما تنساوش البرودوي ايكال 0. عندي هنا البرودوي ايكال 0. اش كاين هادشي؟ بان هادشي ايكال 0 وهادشي ايكال 0. سي اي سولمون سي. نحاول نلقاو زد. دونك زد هي 2 موان اي 5 و زد ايكال هي 2 بلس اي 5. الا لاحظتوا هذا راه هو لو كونجوغي تاع هذا وهذا راه هو لو كونجوغي تاع هذا. قالوا لي بويسكو قالوا لي ريزولفون دون سي. اش غندير هنا؟ دونك لونسومبل سوليسيون تاع هاد ليكواسيون دون لونسومبل تاع لي نومبر كومبلكس
اتيكال شحال من سوليسيون لقينا جوج اللي هي 2 موان اي 5 و لوطخ سوليسيون هو 2 بلس اي 5 ونسدو لونسومبل تاعنا. نمشي معاكم لا دوزيام كيسيون. نتمنى هادشي بعدا يكون مفهوم وواضح. اللي دار ديسكريمينون راه في الاخر غيلقى هاد لي سوليسيون نيت. La deuxième question, on a donné le plan menu d'un repère orthonormé direct O, le vecteur E1, E2. On considère les points A, B et oméga d'affixes respectifs. On a la fixe تاع le point A هو petit a. On a la fixe تاع B هو le nombre complexe petit b. و on a la fixe تاع oméga هي petit oméga اللي كتساوي 2 plus 5i petit a. Donc أول حاجة هنايا on a لا فيكس تاع البوان ا هو بتيتا اللي كيساوي شحال لا فيكس تاع البوان بي هو لو نومبر كومبلكس بتيت بي اللي كيساوي و لا فيكس تاع لو بوان اوميغا هو لو نومبر كومبلكس بتيت اوميغا اللي كيساوي 2 بلس 5 الى لاحظتوا هاد اوميغا هذا راه هو واحد من دوك لي سوليسيون هو هذا. ديما الا لاحظتوا في هاد لي زيكزاماسيون راه ديما ملي كيعطيوكم هاد الشكل هذا كيقول لكم ريزولف واحد ليكواسيون ردوا البال باش تفيريفيو واش داكشي اللي درتي صحيح. هنا راه غيعطيك دي نومبر كومبلكس ضروري غتلقى واحد فيهم عنده شي علاقه مع دوك لي سوليسيون. بحال دابا هنايا لقينا بان هاد اوميغا هاد 2 بلس 5 اي راه هي واحد من لي سوليسيون تاع ليكواسيون اللي معطيانا. هذه هي اوميغا. مزيان نمشي اشنو قالوا لنا دابا بتيتا. بتيتا قالوا لنا سوا او لو نومبر كومبلكس دونك اون ا بتيت او هي بي موان بتيت اوميغا. مزيان قالوا لنا فيريفي كو هذيك او راه كتساوي 3 بلس 3 اي دونك اون ندير هنا الور. دوك اش غندير غنمشي نرومبلاسي بي بداكشي اللي كتساوي هي 5 بلس 8 اي موان وغنعوض ديك 2 في الفي ولا اوميغا صغيره. نحاول نحسب دونك 5 موان 2 لا بارتي ريال مع لا بارتي ريال غتعطينا هي 3 وهنا 8 موان 5 اي راه هي بلس 3 اي دونك او فيريفينا بان او راه هي 3 بلس 3 اي. قالوا لنا بلو مونطري بان لارغيمون تاع او راه كونغرو ا بي سور 4 موديلو دو بي. دونك هنايا باش نلقى لارغيمون غادي نمشي ندير بحال غنلقى لا فورم تريغونوميتريك. دونك باش نلقى لا فورم تريغونوميتريك غنمشي هنا خصني نفاكتوريزي بلو موديول اي اون شنو هو لو موديول تاع او. دونك بار ديفينيسيون شنو هو لو موديول تاع شي نومبر كومبلكس هو الراسين كاري تاع لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. دونك هذه 3 او كاري بلس 3 او كاري راه هي 3 او كاري فوا 2. مزيان غنفرق الراسين. دونك هنا غيمشي الراسين مع او كاري غتبقى لنا هي 3 الراسين دو 2. الوغ دونك اش غندير هنا غادي نمشي لهاد الاو وغادي نفاكتوريزي باش غادي نفاكتوريزي بلو موديول. ديما اش دير فاكتوريزي وقسم. دونك عطينا هي 3 على 3 الراسين دو 2 بلس اي هنا عندي 3 وهنا داكشي باش فاكتوريزيت غنقسم عليه
دونك غتمشي لنا 3 مع 3 وغتمشي لنا 3 نوترمون، وهنا غتبقى لنا 1 على راسين دو 2. وما تنساوش بان راه 1 على راسين دو 2 غنضرب هنا في الراسين دو 2 هنا في الراسين دو 2 غتعطينا هي الراسين دو 2 على 2. يلا دابا شنو خصني هنا باش نلقى لارغيمون؟ شنو خصني شي اونغل ولا شي ابسيس كورفيلين اللي يكون الكوس تاعو هو الراسين دو سور دو، ويكون السينوس تاعو هو الراسين دو سور دو. شنو هي هاد لونغل هادي؟ هاد لونغل راه هي بي سور 4. واصلا راه قالوا لكم هنا مونطري بان لارغيمون هو بي سور 4، دونك راه بحال عطاكم لا ريبونس. دونك لو موديل تاع U راه فايت حسبناه، نعاود نكتبو اي لارغيمون تاع لو نومبر كومبلكس U راه كونغرو هادشي اللي كاين هنايا بي سور 4 موديلو دو بي. باش تقول بان هاد لونغل هادي راه هو لارغيمون، رد البال خص في لابارتي خص بعدا تكون فاكتوريزيتي بلو موديل، من اخر خص تلقى لا فورم تريغونوميتريك. وباش تقول راك لقيتي لا فورم تريغونوميتريك خص هادشي اللي كاين هنا يكون هو لو موديل، خص في لابارتي ريال تكون الكوس، في لابارتي ايماجينير تكون سينوس، تكون عندك ميم اونغل وتكون هنا البلوس. مزيان ندوز لبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا ديتيرميني ان ارغيمون دو نومبر U بار. هذيك U بار كنقصدو به لو كونجوغي تاع لو نومبر كومبلكس U. شنو درت هنا؟ اون لارغيمون تاع U بار. اش غندير هنا؟ غادي نمشي نابليكي هاد العباد. شوف ما شنو عندي هنايا، عندي لارغ هنا عطاونا سواء ان نومبر كومبلكس نون نول. شوف شنو قالوا لنا هنايا بان لارغيمون تاع ا بار هاني نورمالمون خص ماشي ايكال، هادي راه كونغرو. كونغرو شنو؟ ان موان لارغيمون دو ا. دابا عندي هنا بلاصه ا، شنو عندي انا هنا بلاصه ا؟ كاينه يو، دونك غندير موان لارغيمون تاع شنو؟ هنا شنو عندي ا بار، وهنا شنو عندي ا، دونك هنا عندي يو بار، هنا غندير يو. وما تنساوش موديلو دو بي. نتمنى هادشي يكون مفهوم. ها هي كونغريونس، ها هي المو. وما تنساوش بان لارغيمون تاع يو راه كونغرو ا بي سور 4، دونك غندير هنا بي سور 4. وما تنساوش هذا الموديلو دو بي. دونك بارمي لي زارغيمون تاع يو بار كاينه موان بي سور 4. ما غاديش نحبس هنا، علاش؟ لان قال لك تما ديتيرميني ان ارغيمون بارمي هاد لي زارغيمون كاينه موان بي سور 4. دونك اش نكتب هنا الور ولا بار سويت موان بي سور 4 مالو ايت ان ارغيمون تاعش دو يو بار كونجوغي تاع يو. مزيان نمشي معكم لا كيسيون اخرى. بتيت سي. بتيت سي قال لك فيريفيي كو ا موان دو اوميغا صغيره راه كتساوي لو كونجوغي تاع يو. دونك اش غندير؟ غادي نمشي نحسب ا موان اوميغا. قلنا اول حاجه يو بار
عندنا هنا يو شحال كتساوي ياك. دونك شحال غيكون كيساوي لو كونجوغي؟ دونك لا بارتي ريال غادي تخليها وغتمشي لا بارتي ايماجينير وغتضرب في الموا. دونك غتولي شنو لا بارتي ايماجينير تاع يو؟ هي 3 غنضربوها في موا غتولي موان 3. مزيان. اي اون اش غادي نمشي نحسب؟ غادي نمشي نحسب هاد ا موان اوميغا. غنمشي نحسبها، خصني نلقاها راه كتساوي 3 موان 3 اي. دونك شحال كتساوي ا؟ راه هي 5 بلس 2 اي، راه كاينه في لي دوني. هاي موان. ديما ملي دير موان شي حاجه ديرها فاك لي بارونتيز، راك الا ما درتيش لي بارونتيز غيمشي غادي يبقى ترون تما. علاش؟ لان الا ما درتيش لي بارونتيز هاد الموان غتعطيها غير 2 وراه خصك تعطيها حتى ل 5. دونك هنا غادي نديفلوبي بهاد الموان، عطاتني موان 2 موان 5. دونك 5 موان 2 راه هي 3 و 2 موان 5 راه هي موان 3 اي. وشنا هي هادي؟ راه هي لو كونجوغي تاع يو. الوغ ا موان اوميغا راه كيساوي يو بار اللي هي لو كونجوغي تاع يو. قالوا لنا اون ديدوير كو لا ديستونس اوميغا ا كتساوي لا ديستونس اوميغا بي. مزيان. شوف لا بروبريتي في الكور. نعرفو خير واش عندي هنا. سمحوا لي عفاكم. مزيان. خليها هنا. شوفوا معايا هاد لا بروبريتي هادي. هاد زاد راه كومبلكس. لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ بان لو موديل تاع زاد بار راه كيساوي لو موديل تاع زاد. دابا غنمشي لديك زاد، هذيك صحيحه بوغ توت زاد ان نومبر كومبلكس. هذيك زاد غادي نعوضها باش ب او. مزيان. دونك اون ناخذ ورقه جديده. دونك لا بروبريتي اللي وريتكم دابا اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان لو موديل تاع او بار راه غيكون كيساوي لو موديل تاع او. مزيان. الوغ غادي نمشي نعوض ديك او بار بداكشي اللي كتساوي. ها هي يلاه مونطريني الله فيريفيناها في عندنا او بار هي ا موان دبليو ولا موان اوميغا. هاد لو موديل خليته وغنمشي نعوض ديك او. ما تنساوش او راه كتساوي بي موان اوميغا. مزيان. الوغ اشنا هو لو موديل تاع ا موان اوميغا؟ راه هادي هي لا ديستونس اوميغا ا. وهاد لو موديل واخا شوفوا معايا، نفترضوا انا بغيت لا ديستونس اوميغا ا. لا ديستونس اوميغا ا شنو هي لا ديستونس اوميغا ا؟ راه هي لو موديل تاع لا فيكس تاع وحده فيهم والاخرى. علاش قلت الوحده؟ لان ملي كدير لو موديل ما كيهمش فينا هي اللي سبقتي، ولكن الا بغيت ندير لا فيكس تاع الفيكتور اوميغا ا ضروري خصني ندير لا فيكس تاع ا مول لا فيكس تاع اوميغا. ولكن الا كنتي باغي غير لا ديستونس ملي كدير لو موديل ما كيهمش واش درت ا مو اوميغا ولا اوميغا مو ا، حيت الا درتي لو موديل الا خرجت واحد المو ماشي مشكل كطير، حيت لو موديل تاع موان زان هو 1. وشنا هي دي عاوتاني؟ راه هي لا ديستونس اوميغا بي.
مزيان. هنا لقيت قالوا لي اون ديدوير كو، هنا لقيت هذا مزيان. اش قالوا لي هنايا اي لارغيمون تاع اش غندير، غنمشي نحسب، خصني نلقى في الاخر بي سور دو. اون لارغيمون تاع شنو، تاع بي موان اوميغا على ا موان اوميغا يكونغري شنو ا لارغيمون. يعني حاولوا تتبعوا معايا شحال هي بي موان اوميغا. بي موان اوميغا بلا لو موديل راه هي او، ها هي او على ا موان اوميغا. ا موان اوميغا راه هي او بار. وما تنساوش موديلو دو بي. ديما ملي دير لارغيمون كتب هنا الكونغريونس كونغرو، ودير ما تنساش موديلو دو بي. مزيان. هنا اش غندير، غادي نطبق لا بروبريتي تاع لارغيمون تاع زد على زد بري. نشوف واش كاين هنا قدامي في الكور هنا. ها هي هاي عرفتوش تبان لكم هنا مزيان ولا لا، ولا نقرب بحال هكا. نقرب بحال هكا. هنا ما غاديش يبان لكم كلشي، ولكن غنمشي انا لارغيمون تاع زد على زد بار ولا زد بريم راه كونغرو. شنو كنديرو بحال هاد لارغيمون هنايا غنخدمو به لي بروبريتي تاعو بحال تاع الالين. هي لارغيمون تاع زد موان لارغيمون تاع زد تاع الدينوميناتور، وما تنساوش موديلو دو بي. غنمشي نطبق هذا. دوك غتعطيني هنا كونغرو شنو ا لارغيمون تاع او موان لارغيمون تاع او بار، وما تنساوش موديلو دو بي. مزيان. شنو هو لارغيمون تاع او؟ فهاي تحسبنا هو بي سور 4. هاد الموان ها هي، هاديك موديلو دو بي ها هي. اشنو هو لارغيمون تاع او بار؟ راه فايت لقيناه قبيله. ها هو لارغيمون تاع او بار راه هي موان بي سور 4. هي موان بي سور 4. ها هي موان بي سور 4. هاد الموان ها هي، ولارغيمون تاع اي بار راه فيها الموان. دوكا تعطينا هي بي سور 4. الموان مع الموان تعطينا بي بلس بي سور 4 موديلو دو بي. هنا عندي لو دينوميناتور كومان، دونك غنجمع لي نوميناتور. دونك غتعطي بي بلس بي راه هي دو بي سور 4 موديلو دو بي. هنا عندي دو، هنا عندي دو، غادي نسامبليفي غتعطينا بي سور دو موديلو دو بي. هذه هي لا كيسيون. هي قالوا لنا اون ديدوير كو لارغيمون تاع بي موان اوميغا على ا موان اوميغا راه كونغرو شنو راه بي سور دو موديلو دو بي. ونمشي معاكم لا كيسيون بتيت دي. قالوا لنا on considère la rotation R du centre oméga et d'angle pi sur 2. Déterminer la question هي déterminer l'image de A par la rotation R. on a يلا شوفوا معايا شنو غندير. on a اوميغا A. لا ديستونس اوميغا A راه كتساوي لا ديستونس اوميغا. مزيان. فين هي؟ ها هي عندنا في ليكزرسيس بتيت سي. وغنمشي نستعمل عاوتاني هذا. اي لارغيمون تاع بي موان اوميغا على ا موان اوميغا راه كونغرو شنو بي سور 2 موديلو دو بي. الوغ نقدر نمشي هنا بسيس والموسين، نقدر نمشي بلي زيكيفالونس. انا محتاج هنا غير نوصل، دوك غنمشي غير بلي زامبليكاسيون معنى اخرى. الوغ مزيان. اوميغا ها هي لا ديستونس اوميغا كتساوي لا ديستونس اوميغا بي. مزيان. مشينا نستعمل نوريكم لا بروبريتي اللي غادي نطبق في الكور. لا بروبريتي اللي غنطبق هي هاد، هي لا بروبريتي دو. مزيان.
عندي هنا لارغيمون، ها هي لارغيمون. شنو عندي هنا؟ عندي هنا دي. شوف ديك الدي فين حطيناها، اشنو كتمثل هنا بتيت دي؟ هاد بتيت دي راه هي لا فيكس تاع البوان دي. دونك انا غندير بحال هكا مزيان، غندير هاد اللعيبه هادي، غندير كونغرو ا بي سور دو موديلو دو بي. دابا شنو بقى ليا؟ خصني هنا لي فيكتور. يلا حاولوا تبعوا معايا. شنو عندي هنا؟ عندي هنا دي موان سي، دي موان سي. وشنو درنا هنا؟ سي دي. اشنو كتمثل هنا دي و سي؟ هاد بتيت دي و بتيت سي راه هما لي زافيكس تاع لي بوان سي و دي. شنو درنا هنا؟ دي سي، وهنا شنو عندي؟ سي دي. ولكن شوف فين حطينا، راه هي الفيكتور الثانيه. دوك اش غنحط هنا؟ شنو عندي انا هنا؟ دي عندي هنا بي موا اوميغا. دوك غنحط هنا اوميغا. علاش اوميغا؟ لان شنو كتمثل هاد اوميغا هادي؟ راه هي لا فيكس تاع البوا اوميغا. وغنحط هنا هاد بي صغيره غترجعنا بوان بي. وما تنساوش الفيكتور عافاكم مزيان. نكمل. شنو عندي هنا؟ عندي بي موا ا. وشنو حطينا هنا؟ حطينا الفيكتور ا بي. كنبداو بالثانيه حيت لا فيكس تاع الفيكتور ا بي هو لو نومبر كومبلكس بي موا ا. دوك اش غنحط هنا؟ غنحط هنا اوميغا ا. هادشي يكون واضح ومفهوم. الور واخا شوفوا معايا شنو غندير. عندي اوميغا فشي قنت، هذيك اوميغا نقدر نمثلها. اوميغا هي واحد البوان، الا بغيت نمثلها في اير كاري ولا شي حاجه بحال هكا. سميتو هنا شنو هو لا فيكس تاع البوان اوميغا؟ راه هو شنو؟ هي بتيت اوميغا اللي كتساوي 2 بلس 5 اي. بمعنى اخر الا بغيت نمثل هاد اوميغا غنمشي نشوف البوان اللي لابسيس تاعها هو 2 و لوردوني تاعها هو 5. دوك هاد الاوميغا نقدر نمثلها. نفترضوا كاينه هنا مزيان. نفترضوا عاوتاني بان ا كاينه هنا. نسيبوزي مزيان. شوف شنو عندي. عندي اول حاجه اوميغا ا كتساوي اوميغا بي. دونك غنمشي لها هي اوميغا ا، او لا ديستونس اوميغا ا كتساوي اوميغا بي. دونك فين غتكون بي؟ غتكون على هاد السيركل هادي. بويسكو لا ديستونس اوميغا ا كتساوي اوميغا بي، دونك بي فين غادي تكون؟ ضروري غتكون على هاد السيركل مزيان. ولكن شوفوا معايا شكون اللي غيعطينا فين غنحطوها بالضبط. هي هاد لونغل هادي. انا غنمشي لفيكتور اوميغا ها هي، من اوميغا ا غنمشي لاوميغا بي بواحد لونغل اللي هي بي سور 2. دونك ديك بي سور 2 واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ هاد بي سور 2 راه بوزيتيف. دونك غنمشي في لو سونس بوزيتيف. ها هو لو سونس بوزيتيف. دونك غنمشي من اوميغا ا غنمشي في الاتجاه تاع اوميغا بي. اوميغا ا غنمشي ندور بواحد لونغل اللي هي بوزيتيف اوميغا ا. البلاصه فين غادي نوقف من بعد ما ندور بي سور 2 هذيك هي بي. دونك اش غندير؟ غنمشي هنا وغنرسم واحد الدروات اللي هو يكون عمودي على هذا. سمحوا لي التنكيشه. دونك بي راه كاينه هنا. دونك هاد لونغل هادي هي بي سور 2 90 درجه. هادي بالراديان. مزيان. دابا الروتاسيون شنو عندنا هنا؟ الروتاسيون ار شنو هو السونتر تاعو؟ هو اوميغا. وشنو هو لونغل تاعو؟ هو بي سور 2. دونك شنو هي ليماج تاعها؟ ليماج تاعها هي بي. دونك هادشي اش يعني؟ الور هنا غير شرحت لكم واش واقع هنايا. شوفوا معايا ار. هاد ار شنو هي؟ ار هي لا روتاسيون دو سونتر اوميغا اي دونغل بي سور 2. دابا ملي غنمشي لهنا اوميغا غنمشي نشوف شنو هي ليماج تاعها. غنمشي لا وغندير الروتاسيون بي سور 2. اش غادي نلقى؟ غادي نلقى البوان بي. دونك ليماج تاع البوان ا بار لا روتاسيون ار دو سونتر اوميغا اي دونغل بي سور 2 هي البوان بي.
دونك ليماج تاع ا بار لا روتاسيون ار دو سونتر اوميغا اي دونك بي سور 2 هي لو بوان بي. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.